يقول رح سمع العجاق زينين الأطباع. يا سلام، هذا الحدسي من ضمننا مو علينا. مو علينا، أنا انشريت الحب في حق الإشراع وعن الخطأ ما ظننا قد هفينا. أنا انشريتك مير صديت بياع، صديت عنا يوم حنا نفينا. قلت نبي نبعد علشان الأوجاع فترة ونرجع مثل ما احنا بقينا. لكن أشوفك بالجفا صرت طماع وحنا نبي راحتك لا ما قزينا. وأوجاعنا صارت على كل مذياع، كثر الضغط يا زين يطغى علينا. نستر على اللي شافنا شبه جياع، وبحجة الأمراض حنا شكينا. واللي ينشب الدمعة على رمش لماع نقول شعره علقت ما علينا. مع كل هذا شوفنا كيف لواع، نصون عهد وصاتكم ما نسينا. قلتوا نبيكم بالجفا ناس شجاع، وقلنا أمر سمعا وطاعة خفينا. لكن دقيقة تنزف دموعنا رباع، يمكن من الدخان حنا بكينا. أشيك أحط في عيني ترابك ولا شاع، والشوق لا منحز نحشره فينا. ممكن أعاتب شي له أنت الاسماع، معقول ترضى بالذي صار فينا. رباه لو تعلم بما وسط الأضلاع، رباه قد أصبحت أشكو أنينا. رباه لو تعلم بما وسط الأضلاع، رباه قد أصبحت أشكو أنينا. يلي سمعت الهرج احكم بالأشياء، حنا نوينا البعد ولا وفينا. معقول ترجع بعد تعديل الأوضاع، معقول يرجع وعدنا يا حزينة. لكن بقلك شي في بيت الأوداع، حنا ترانا نفعل اللي حسينا. بالله فكر شوفني كيف ملتاع، يمكن تحن بحالنا لا طرينا. لكن تكفى رجوك ارجع لنا بزع، ولا بفراش الموت حنا غفينا. يا الله يا الله.